السوق كان تقريبا واحد الاسبوع هذا كان شاهد واحد الفاجعة ديال اشتعال الحريق اللي ادى بصراحة خسائر مادية جسيمة بعض الاخوان معنا في السوق. المهم تم تجديد المكتب المسير، ومن بين النقاط اللي ناقشنا النقطة ديال انه غتكون واحد النوع ديال المبادرة اللي باش نديروا واحد التعويض لهاد الناس اللي عندهم الخسائر ونجمعوا لهم واحد ما تيسر من ما سميتو عند التجار. واخا normalement المهم نتمنوا ان شاء الله، واخا داكشي اللي خسروا الصراحة ما كثير بزاف، ولكن نتمنوا ان شاء الله نعوضهم ولو بالقليل. هذه مبادرة جاية منهم اصلا قبل ما تكون من المكتب، هم جاية من عند الاخوان التجار، هما اللي قالوا لنا خص تدار واحد اللجنة باش تساهموا في هاد سميتو باش. وكاين بعض الاخوان اللي اقترحوا يدار مثلا واحد الصندوق ديال التكافل في هاد الحالات هادو، لان عندنا حنا واحد المشكل في هذا السوق او بالاحرى في جميع الاسواق، ان les assurances راه ما كيسريوش في هذا الشيء في السوق. شحال من خطره مشيت عندهم شخصيا كيقول لك اودي حنا ما كنسريوش في السوق الاسواق. ولا سمحتي لي، هذه واحد النقطة مهمة اللي حيت دابا الناس اش تيقولوا؟ تيقول لك هما ما مسورينش، ما بغاوش يعني. لا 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 لا، هذه النقطة هذه، شوف هذه النقطة استاذ نشرحها لك بسميتو. انا شخصيا مشيت عند l'assurance، ديت لهم ال dossier ديالي complet على اساس انه باش نسوري المحل ديالي ب les factures وكل شيء. قالوا لك لا سمحينا، قال لك المحل كاع الاسواق، سواء بحال مثلا السوق اسواق الجمله، سواء مثلا غير سوق الحد راه ما فيهش l'assurance حتى هو. يعني كيقول لك إيه مثلا خطر مثلا الاندلاع الحريق طالع بالمقارنة مع الاسواق المستقلة. يعني هذه المسالة l'assurance باش نشرحها للناس، راه les assurances ما كيبغيوش يسريو لينا، واخا رغم انه حنا كان زعما اقترحوا المبلغ اللي بغاو، ولكن باش تحافظ على سلعتك، ولكن مع الاسف ما كيسوريوش، وهذا الشيء اللي كاين. ومن بين النقاط اللي ناقشنا في الجمع العام اللي مثلا هي مشكل ديال التمليك، المشكل ديال الوعاء العقاري ديال هذه المنطقة اللي كاين دابا في السوق. مازال عندنا المشكل، وكنحاولوا مع جميع الجهات المسؤولة باش ان شاء الله باش يلقاو معنا شي حل، حيت الوضعية العقارية ديال هنا ما زالت مبهمة. الايام اللي وقع فيه واحد الاشكال اللي هو ديال الحريق اللي وقع في السوق، ولله الحمد ما كانش خسائر بشرية، كانت غير خسائر مادية، ودخلت جميع الاجهزة كنشكروها من هذا المنبر، كنشكروهم على المجهودات اللي قاموا بهم، منهم الباشا، منهم السلطات المحليه، منهم السيد العامل حتى هو جا زارنا هنا ازرنا. اذا حنا كنشكرهم كاملين، لا الدرك الملكي، جميع الاجهزة ديال الدولة حضروا وعطاو واحد الصورة على المسؤولين اللي هي ايجابية اللي كيتمنى اي مواطن تكون عنده، الحمد لله، واستبشروا بها خير الناس. وان شاء الله غادي ندخلوا في هذا المكتب الجديد اللي غادي يكون المكتب الجديد باش نلقاو شي حل لهادشي، باش ما يبقاش باقي يتكرر بحال هاد القضية اللي وقعت، ما بقاش باقي يتكرر. ودابا اليوم راه عرفتوا كان الجمع العام وداز في واحد الروح اللي هي روح اخويه، وداز في ديمقراطية وشفافه، والحمد لله الامور دازت على احسن ما يرام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مجاديف.